اصله ما كنت متوقع يا سيدة اجي القاك كده. وين ايقاعك العالي داك؟ وين اهتمامك بحاجاتك وشغفك ببحوثك؟ بحوثي؟ بحوثي ما دات تمشي معاي لقدام، بحوثي ما دات تسندني وقت كراعي يغلبن المشي. الزمن غير فيك كتير يا سيدة. ما الزمن، الإحساس بالوحدة، إحساس إنه أنا ما حكون أم في يوم من الأيام. أنت عارفة حتى وأنا صغيرة الإحساس ده أنا ما حسيت به. زي ما أنت عارفة أمي ماتت وأنا كنت صغيرة شديد. أنا حامشي يا سيدة، بس أوعدك الإجازة دي كلها هكون معاك. كده قولي لي محتاجة لي حاجة؟ لو قلت لك أنا بفكر في شنو حتضحكي. كده قولي لي بتفكري في شنو؟ في هديل. انت يا مجدي الحاجة دي مش ممكن تكون واقفة هنا عشان اللعبة دي، لأنه شايفة كل ما تسرح بتعاين لها. انت عبد الرحمن راسك ده ما معاك ولا شنو؟ مرة كبيرة زي دي دايرة اللعبة بتاع الشوف سوبها شنو؟ لعبة ذاتها قاعدة لها سنين في المحل. الله يرحمك يا أبوي، كان نفسي أعرف ليه وأنا بفارق بيتنا وأخليك للوحدة. وشك ما عارفة أقراه ده داري يقول لي شنو. ولما أجيك صباحات الجمعة والأعياد بقول مرات كتيرة يا ريت لو كان عندي أولاد يكبروا قدامي ويمشوا لبيوتهم عشان أعرف أنت حسيت بشنو. ومرات تاني بقول كويس إنه أنا ما عندي أولاد، لأنه دي الحاجة الوحيدة اللي أنت ما علمتني ليها، أستحمل فراقهم كيف زي ما أنت استحملت فراقي. يا زول الحجة دي قاصدة دكانها هنا، قاصدة اللعبة دي تحديدا. يا أخي قول كلامك الما راكب عدله ده صح، ما لا ما قدرت تخش، لا قدرت تخش نبايعها، لا قدرت تمشي. حاجة سيدة، أنت عاوز تشتري حاجة معينة من الدكان ده ولا عايزة شنو؟ ربنا يخليه لك يا منال. تسلم يا سيدة، بس ما تخليه ينقطع من البلد دي إن شاء الله. تعرف يا منال، لو بس المرجحة دي ما تجيني فاضية، يجيني فيها طفل لو يبتسم لي لو مرة واحدة، وليد زهدان يا مرجحة والقاها ما فيها زول، أنا بكون راضية. يا حاج سيدة، الوقت شايفه ماشي متأخر شوية، ومجدي ده حيقفل دكانه بعد شوية. لو انت غريبة من البلد ما في مشكلة، سوقك معي بيتنا، ولو عندك بيت برضه وريني له عشان اوصلك له. عندي بيت. يا تو بيت يا الزين، البيت اللي بتجيه للنوم ده وتطلع منه الصباح. العمر مشى فينا يا سيدة، واللي بنقدر نعمله هسي ما بنقدر نعمله قدام، لأنه ما في زول بيشيلنا قدام، ما في حاجة بتشيلنا غير قروشنا. الكلام ده أنا حفظته حفظ. تاني يا سيدة، أنا قاصد الكلام وبس، ما قاصدك بيه انتي، أنا ما قاصدك بيه يا سيدة. عارفة مغدرة حياتك معايا الزين، الحياة الخالية اللي ما فيها شفة يكبروا قدامنا، شفة نغير هدومهم لما تصغر عليهم، ونغير جلادات كراساتهم معايا اسم الفصل من السنة الأولى والثانية والثالثة. كل ما تكبر يا سيدة يكبر معاك الإحساس ده، كل ما تكبر يا سيدة يكبر معاك الإحساس ده، وكل ما بكبر بيصغر شافعي وبوعي وأنا ما بكبر.